الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. لما عليها حافظ. صوتك يا شيخ ما شاء الله. أحسنت. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب.